الجزائر من اسبوعين منعت النقاب في الاماكن الحكوميه، ومن قبلها كان في المدارس. فمصر شافت ان دي خطوه مهمه جدا عشان تبقى زي الجزائر في التقدم والتحضر اللي وصلت له. والحقيقه ان الشعب الجزائري ما يختلفش عن الشعب المصري كتير. عندنا سلطه عسكريه قمعيه وعندهم عسكريه قمعيه بقى. عندهم اعلام عايش في وادي والناس عايشه في وادي تاني، واحنا ما عندناش وادي اصلا. عندنا ديكتاتور عنصري ومتسلط على الشعب المصري، وعندهم المرحوم بوتفليقه الميت المتسلط على كل كائن جزائري حي. المهم انا مش هقف عند مشروع القانون اللي هيتقدم لمجلس الشعب يوم 11 اللي هو يعني هيمنع النقاب وكده، ولا جاي ادافع ولا اقف جون ولا اقول حتى راي الدين في الموضوع وهل هو يعني من الاسلام ولا لا، لان دي شغله العلماء والمشايخ. خلونا احنا في الركن والزاويه بتاعتنا اللي احنا بنحبها. انهي زاويه يا مؤمن؟ يلا بينا بقى ولا ايه؟ يلا بينا. مسألة الحجاب أو النقاب اللي هو البرقع طول عمرها في مصر من المسلمات اللي محدش يجرؤ حتى إن هو يفتح فيها نقاش، ومش عادة سعودية وهابية جابوها لنا السلفيين من هناك زي ما بيشتغلونا بيقولوا لنا. دي صورة للمرأة المصرية سنة 1805، يعني لا كان في سعودية ساعتها ولا وهابية ولا حتى ملوخية بالتقلية عشان نبقى فاهمين. بس بعد ما جه محمد علي والي على مصر سنة 1805 قرر بناء مصر الحديثة، وخرج مبعوثين لفرنسا عشان ينقلوا العلم والخبرة ويجيبوها لنا. ولكن كعادة العرب سيبنا المصانع والمزارع والمراكز البحثيه ومسكنا في المظاهر والموضه وطريقه اللبس. وكان من الجيل الاول المبتعثين دول رفاعه الطهطاوي اللي سافر فرنسا سنه 1826 ورجع منها بعد 5 سنين في 1831. الراجل كان طالع واعظ ديني للبعثه المصريه، لكنه اول ما رجع الف كتاب اسمه تخليص الابريز في تلخيص باريس، ومن اول صفحه 305 في الكتاب بدا الواعظ يخبط في الحجاب والنقاب وانهم سبب التخلف والرجعيه، وان اول خطوه في سلم المجد هي الاختلاط ونزع البرقع. ده رفاعه الطهطاوي. ايوه رفاعه الطهطاوي. كان شيخ الازهر وقتها اسمه الشيخ حسن العطار. الراجل اعجب بالكتاب قوي لدرجه انه اخذ الكتاب واداه لمحمد علي باشا اللي امر ان الكتاب يطبع ويوزع على الدواوين ويدرس في المدارس المصريه كمان. مات محمد علي ومات حسن العطار ومات رفاعه الطهطاوي وفضلت مشكله الحجاب والنقاب. وسنه 1894 يعني بعد الاحتلال البريطاني لمصر ب 12 سنه كان اللورد كرومر ساعتها عامل شله من المنتفعين حواليه، وكان بيحميهم طبعا بالدبابه. منهم محامي كان اسمه مرقص فهمي. عمك مرقص ألف كتاب اسمه المرأة في الشرق، دعا فيه للقضاء على الحجاب الإسلامي بكل أشكاله وصوره سواء حجاب أو نقاب. الكتاب نزل عمل بوم، ولسه الناس بتتكلم وبتقول إيه ده؟ ماله ده؟ عمل إيه ده؟ راح واحد فرنسي كمان اسمه داركير أو اسمه داركور، هو في اختلاف بين داركير أو داركور، كان مؤلف كتاب هو كمان اسمه المصريون، بس كان خايف ينزله وكان خايف يتهاجم ومكرتن عليه الراجل وساكت. ولما لقى الهوجة راح قال لك هوبا فرح ابن العمدة، راح منزل الكتاب. خلاصة كتابه إن التخلف والرجعية اللي مصر فيها بسبب الحجاب وبسبب النقاب، مش بسبب نهب بلاده لثروات مصر ولا بسبب الاحتلال الانجليزي اللي نشر له الكتاب. معروفه طبعا. وقتها كان في تيار نشأ وظهر في مصر كان عاصر دعوه رفاعه الطهطاوي لخلع الحجاب وتغريب المجتمع، منهم الشيخ محمد عبده واستاذه جمال الدين الافغاني، وكانوا متعاطفين مع حكايه رفاعه الطهطاوي بس خايفين يتهاجموا وبيلمسوا عليها بس من بعيد عشان عارفين طبعا الهجوم اللي هيتحط عليهم لو فتحوه. ايه يا عم عبد الله انت عمال تضرب في الرموز ليه؟ انت مش عاجبك حد؟ استنى بس استنى، انت لسه شفت حاجه؟ مش ذنب ان هم علمونا تاريخ غلط وفهمونا كل حاجه بالمعكوس. ما انت شايف الحاضر اللي شفناه بعينينا اهو بيتزور في الكتب واحنا لسه عايشين، ما بالك انت بقى اللي ما شفناهوش اتعمل فيه ايه؟ المهم في الوقت ده كان عندنا محامي من الجيل الثالث للمبتعثين في فرنسا اسمه قاسم امين. ما عجبوش كلام داركور الكلام اللي اتقال في كتاب المصريون، ورد بان مصر فعلا بتتقدم في صناعاتها وفي مبانيها، وده فعلا كان حاصل وقتها لدرجه ان كان في مصر شوارع لو كنت صورتها ما تفرقهاش عن اوروبا. والراجل قال مش شرط عشان نتقدم اننا نتشبه بالاوروبيات في طريقه لبسهم ومخالطه الرجال. مين بقى ساعتها اللي كانت بتلبس لبس الفرنجه وبتعمل صالونات مختلطه في قصرها والكلام وجعها وجع على الجرح يا مؤمن؟ الاميره نظلي فاضل حفيده محمد علي باشا، ومن اللي كانوا بيحضروا الصالون بتاعها الشيخ محمد عبده والزعيم سعد زغلول. قالت لهم انا عاوزه الواد ده، هاتولي قاسم امين. عمك سعد وعمك محمد عبده راحوا له قالوا له ايه اللي انت هببته ده؟ انت تلحق نفسك يا ابني وتروح تعتذر للاميره قبل ما مستقبلك يضيع عنها. وعمك قاسم امين في اول صالون للاميره كان مشرف في اول الحاضرين وقدم اعتذار قدام الكل، والاميره تعطفت عليه وسامحته وقالت له انت خلاص يا قاسم بقيت من الضيوف الدائمين في الصالون. هوب صالون يجيب انتريه وسفره تجيب مطبخ، لحد ما خرج علينا عمك قاسم بكتابه الجديد تحرير المرأة، وده كان في سنه 1899. بيقول في الكتاب ان الحجاب والبرقع مش من الاسلام وان الاختلاط والبتاع ده حد جميل، العكس تماما عن كتابه الاولاني المصريون. انت متخيل؟ والله والكتب كلها موجوده على النت
اللي عاوز يرجع لها، المصريون بتاع داركير والمصريون بتاع قاسم امين اللي رد فيه على داركير، وتحرير المرأة، والكتاب اللي بعده اللي هنتكلم عنه. نخبة بقى يا اخوانا. المهم اتحط على عمك قاسم حط السنين واتقفلت كل الابواب في وشه، لدرجة انه ما كان في مصر بيتردد الا على 3 بيوت بس: نظلي فاضل، سعد زغلول، محمد عبد. وبدل ما الاهانات اللي خدها تردعه وترجعه تاني لرشده، الا انه اخد الموضوع شخصي واخده على صدره، راح مؤلف كتاب تاني اسمه المرأة الجديدة، بيأكد فيه ان وجهة نظره صح وان كل اللي بيهاجموه دول يا اما اغبياء يا اما بيفهموا. فراح رد عليه مصطفى كامل في جريدة اللواء بتاريخ 9/2 سنة 1901، ومسك وشطفه تشطيفة معتبرة. بس الجميل في الموضوع ان في خلال 5 سنين كان قاسم امين بيشوف فيهم ثمرة دعوته في الجامعات والشوارع، خلته يكتب اخر مقال ليه في جريدة الظاهر سنة 1906، بيقول فيه: لقد دعوت من قبل لتمزيق الحجاب، فلما رأيت ما رأيت من فساد اخلاق الرجال حمدت الله على ما خذل من دعوتي. وبعدها بسنتين سنة 1908 مات قاسم امين، وماتت نزلي فاضل بعده في 1914، ومات صالونها معاه، وفضل الحجاب والنقاب برضه قاعدين. نسكت بقى؟ نتهد؟ لا ازاي؟ تقوم ثورة 1919 واللي شاركت فيها المرأة بشكل فعال وحاضر جدا جدا، وتبدأ اسماء جديدة تتلمع زي هدى شعراوي ونبوية موسى وسيزة نبراوي وصفية زغلول وغيرهم وغيرهم. وانا شخصيا مش عارف ايه اللينك بين المطالبة بحرية المرأة وقلع الحجاب والنقاب، دايما تلاقيهم ماشيين مع بعض كده. ايه الرابط يعني؟ ايه ما احنا كان عندنا منتقبات ومحجبات في ثورة يناير، وكانوا بيهتفوا جنب اللي بشعرهم واللي اختاروا طريقة لبس مختلفة. هدى شعراوي نفسها عملت جمعية بعد ثورة 1919 تطالب بحرية المرأة، وفضلت هي رئيسة الجمعية لحد ما ماتت سنة 1947، وما سابتش للمرأة اللي هي جابتها حرية اختيار رئيس. يعني انت ليك حرية تقلعي حجاب تقلعي نقاب بس، لكن حرية تختاري مين يحكمك لا. وعشان اثبت لك بس ان التلميع كان مقصود في حق ناس معينة، فزميلتهم في الكفاح نبوية موسى قالت: يا جماعة انا معاكم، بس الحق مش بس في حرية خلع البرق، احنا محتاجين الحق في التعليم والحق في بس تعالي انت على جنب كده مع السلامة. وفضلت سيزة نبراوي وهدى شعراوي لحد ما انضمت لهم فيما بعد صفية زغلول، وهي راجعة مع الزعيم سعد زغلول على الباخرة الضخمة من هذا المنفى، والشعب الطيب يا عيني واقف مستنيهم وعمال يهلل ويصوت. فهم نازلين كده من الباخرة، راح عمك سعد زغلول قال لها: بقول لك يا صفية اقلعي. قالت له: ماشي يا اخويا قوي قوي. قال لها: انت بتعملي ايه؟ اقلعي البرقع بس، لا حجاب بعد اليوم. ومن ساعتها يا مؤمن والاسماء دي بتدرس لنا في كتب التاريخ على انهم المناضلين الاوائل اللي جابوا الديب من دين. وماتت هدى شعراوي، وماتت سيزة نبراوي، وماتت صفية زغلول، وفضلت برضه مشكلة الحجاب والنقاب. الأمثلة دي كتير على فكرة، ولا يخلو منها زمان ولا مكان. درية شفيق مثلا اللي كان شعارها في حياتها تحرير المرأة من أغلال الإسلام. إحسان عبد القدوس اللي كتب في مجلة روزا اليوسف: وطالب كل فتاة أن تأخذ صديقها في يدها وتذهب إلى أبيها وتقول له بكل بساطة: هذا صديقي، يلا بره يا بنتي. يلا. نزار قباني اللي قال ان العري اكثر حشمه من التستر. ما تفهمش ازاي؟ بس نخبه بقى، نخبه وكلامه لازم يمشي يا جدعان. مصطفى امين وعلي امين مؤسسي جريده اخبار اليوم، ولطفي السيد، وانت ماشي بقى كده لحد ما توصل لنوال السعداوي وفريده الشباشي وخالد منتصر وشله اليومين دول. كل دول حاولوا وغيرهم بيحاولوا، وبيستغلوا دلوقتي فتره سقوط كتير من الدعاة من اعين الناس لدعمهم للديكتاتوريات والتبرير ليهم، او القمع والسجن لكل من تسول له نفسه انه يدافع عن حاجه نظيفه. وهنا يحضرني الحقيقه فضيله الشيخ ياسر برهامي. عايز افكر فضيلتك يعني بالاخت المنتقبه اللي شاورت ل 14 تاكسي وما رضوش يوقفوا لها. الاخت مش هتعرف تركب اتوبيس نقل عام ولا حتى ميكروباص يا مولانا عشان رؤيتك الثاقبه وفراستك المرعبه. هي مصر بقى ربنا بليها بالنخب دي على طول تاريخها. النخبه اللي نزلت 30 يونيو وجابت لنا حكم العسكر، واصغر عيل في الشارع كان شايف ان في انقلاب عسكري ودبابه وان اللي جاي مش حلو خالص، وهم يقول لك لا ابدا دي ثوره شعبيه وخارطه طريق وفي انتخابات وحريات جايه في السجن. بس انتوا مش شايفين يعني اللي احنا شايفينه؟ احنا نخبه. قلنا لهم يا نخبه طب راجعوا نفسكم كده، يقول لك بس يا عمه يا غوغاء يا اللي مش عاوزين مصر تتقدم. لحد ما جم العسكر وكنسوهم كلهم وقصقصوا ريشهم وخلوهم كائنات مستأنسه كده لا بتهش ولا بتنش. اللي بيتبنوا قانون منع النقاب دول دلوقتي اسمهم نخبه برضه. شايفين ان غلاء البنزين والاسعار السلع الاساسيه والتعليم اللي بقى في المركز الاخير والبطاله والفقر وغيرها من المصايب الكتير حلها في قانون يمنع النقاب في الاماكن العامه. ما شاء الله، ده ايه الحلاوه دي؟ وده يفسر لك ليه احنا متخلفين وفي ديل الامم. مش حته القماشه اللي حطها الطبيبه او المهندسه او استاذه الجامعه هي المشكله ابدا والله. المشكله ببساطه ان هي دي نخبتنا الموقره وهي دي طريقه تفكيرهم. المشكله ان الدوله بتتدخل وهي اللي بتعمل الكائنات دي نخب لمجرد انها ضامنه ولائهم وتطبيلهم للسلطه. لان الدوله لو شالت ايديها وسابت النخب دي تتشكل لوحدها هتلاقي الناس اللي بتفهم بس هي اللي هتوصل، وساعتها مش هتسمع اي حاجه من المهازل اللي بتحصل
بتحصل دي. بطلوا بقى عنصريه وتمييز بين الناس على اساس حته قماشه ولا شويه شعر زياده. مش هضحك عليكم واقول لكم عشان تتقدموا يعني ساعتها وتبقوا وسط الناس المحترمين، لا خالص، ده بس عشان خاطر تبقوا بني ادمين بس كده. سلام عليكم. عسكرونا وعسكرونا نيمونا اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يجيبوله عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروله عسكرينا مسكينوله عسكرونا وعسكرونا نيمونا اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يجيبوله عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروله عسكرينا مسكينوله عسكرونا وعسكرونا نيمونا اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له